إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة الأحباب، عن أبي كبشة الأنماري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما الدنيا لأربعة نفر: عبد رزقه الله مالا وعلما فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعرف لله فيه حقه، وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا فهو يقول: لو أن لي مثل مال فلان لعملت فيه بكذا وكذا، فهو بنيته وأجرهما سواء. وعبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما فهذا بأخبث المنازل، فلا يعرف لله حقه ولا يصل فيه رحمه وهو يتخبط في ماله. وعبد لم يرزقه الله مالا ولا علما ويقول: لو أن لي مثل فلان لعملت فيه بكذا وكذا، فهو بنيته وهما في الوزر سواء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم يصنف فيه الناس أربعة أصناف. الصنف الأول والثاني هم السعداء، أما الثالث والرابع فهم الأشقياء. النوع الأول أو الصنف الأول: عبد رزقه الله مال وعلم، وهذا العبد عرف وعلم بسبب علمه أن هذا المال نعمة من الله عز وجل، فهو يتقي فيه ربه، يصل رحمه، يعرف أن لله عز وجل في هذا المال حق، فهو ينفق منه سرا وجهرا، يعطي الفقراء، يعطي المساكين، ينفق على أهل بيته، لا ينفق درهما ولا دينارا إلا في موضعه وإلا فيما يرضي الله عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم: فهذا أي العبد بأفضل المنازل. هذا الذي أنفق ماله بعلمه فيما يرضي الله عز وجل، هذا هو أفضل المنازل، أفضل الأربعة الذين ذكرهم الرسول صلى الله عليه وسلم. العبد الثاني أعطي علما، أعطاه الله عز وجل علما وفقها وفهما، لكن ليس عنده مال. والقضية مسألة المال نقف معها وقفة سريعة، هي ليست
الله عز وجل ليس معنى أن أعطى عبدا مالا ووسع عليه وضيق على آخر أنه يبغض هذا ويحب هذا. لا، انظر إلى قول الله عز وجل في سورة الفجر: فأما الإنسان إذا ما ابتلاه تدبر. كما أقول دائما أن القرآن عندما يقرأ يجب أن يقرأ بتدبر. إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه، فيقول ربي أكرمه، بيشكر فرحان سعيد واعترف أن الله عز وجل أكرمه. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه، ضيق عليه، لم يعطيه من المال، فيقول ربي أهان. هذا جاهل لا يعرف، فيقول ربي أهان، يظن هكذا. الله عز وجل قال: كلا. هذا في المقام. والدليل أن الله عز وجل في مطلع الآية التي أنعم فيها وأكرم هذا العبد الأول قال: ابتلاه. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه، يعني الذي أعطاه ابتلاء، والذي ضيق عليه وقدر عليه رزقه، يعني ضيق عليه أيضا ابتلاء. عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. فليس معنى أن الله عز وجل أعطى عبدا ومنع آخر أن هذا دليل لحب الأول وبغض الثاني. العبد الثاني نرجع إلى الحديث: أعطاه الله عز وجل علما ولم يعطيه مالا، لكن هو صادق النية مع الله عز وجل. ينظر إلى العبد الأول يراه يعطي الفقراء والمساكين ويتصدق وينفق ويفعل كل أفعال الطاعات والقربات، يتمنى لو كان عنده مثله من المال لفعل مثله. الله عز وجل أعطاه مثل هذا الأجر. قال صلى الله عليه وسلم: فهو بنيته وهما في الأجر سواء. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الشيء اللي تنويه يكون نيتك صادقة مع الله عز وجل، الله عز وجل لا يحرمك هذا الأجر. قال صلى الله عليه وسلم وهو في غزوة من الغزوات: إن بالمدينة لرجالا ما سرتم مسيرا ولا ركبتم إلا كانوا معكم شاركوكم في الأجر. الرسول قال للجهاد هو والصحابة، وتعلمون الجهاد والحر والسير وكذا وكذا، ويخبرهم الرسول صلى الله عليه وسلم أن هناك أناسا في المدينة جالسون في بيوتهم على أسرتهم في الظل لم يسعفوا لكنهم شركاء لهم في الأجر. فقال صلى الله عليه وسلم: كيف؟ قال: خلفهم العذر. لو لم يكن عندهم أعذار ما تخلفوا، وكانوا يتمنون بصدق أن يكونوا معه. حديث الآخر: من سأل الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على سرير. لكن العملية عملية صدق النية، عملية صدق النية. تكون نيتك صادقة، هذا هو الفيصل. فإذا العبد الأول أعطاه الله عز وجل مالا وعلما، فهذا أفضل المنازل، يتقي فيه ربه، يصل فيه رحمه، يعرف لله عز وجل فيه حقه. الثاني ليس عنده مال لكن عنده علم، فتمنى أن يكون معه المال لينفق هذا المال مثل ما أنفقه الأول، فهو شريك للأول يأخذ نفس الأجر. الثالث والرابع قبل أن أصل إليهما، الممدوح في هذا الحديث
هو العلم وليس المال. يعني تظن أن الحديث يبدأ رجل آتاه الله مالا وعلما. الشيء الذي مدح هنا والأفضلية هنا هي بالعلم وليست بالمال. لماذا؟ لأن المال دون علم سيتسبب في هلاك الثالث والرابع. الصنف الثالث والرابع من الناس عندهم مال بدون علم، هذا الثالث، والرابع ليس عنده لا مال ولا علم لكنهم بأخبث المنازل. قال صلى الله عليه وسلم هكذا: فهو بأخبث المنازل. العلم دائما أيها الإخوة هو الذي يحميه. كفى بالعلم فخرا أن يدعيه من ليس فيه، وكفى بالجهل أن يتبرأ من هو فيه. وكفى بالجهل شرا أن يتبرأ من هو فيه، أن يتبرأ منه من هو فيه. صف شخصا من الأشخاص بأنه جاهل حتى ولو كان جاهلا سيتعصب ويغضب، لأن الجهل حقيقة مذمة، أما العلم فهو مفخرة حتى ولو لم يكن فيه. يصفك أحد بأنك عالم تفرح وتسعد، أما لو وصفك بالجهل حتى ولو كنت جاهلا فأنت تغضب. إذن العلم أفضل من الجهل لا شك، والممدوح هنا في الحديث هو العلم. العبد الثالث رزقه الله عز وجل مالا ولم يرزقه علما. قال صلى الله عليه وسلم: فهو يتخبط فيه. فهو يتخبط في هذا المال، لا يعرف، لا يتقي فيه ربه، ولا يصل به رحمه، ولا يعرف لله عز وجل فيه حقه. عكس الأول، عنده مال لكن ليس عنده علم، يتخبط في ماله. شوف انظر حتى إلى كلمة يتخبط. يتخبط في هذا المال وفي إنفاقه وفي طريقة صرفه، لا يعرف، لا يتقي الله عز وجل في هذا المال، ولا يصل به رحمه، قاطع لرحمه، ولا يعرف لله عز وجل فيه حق. قال صلى الله عليه وسلم: فهذا بأخبث المنازل والعياذ بالله. العبد الرابع لم يؤتيه الله لا مالا ولا علما، وهذه مصيبة. لماذا؟ لأنه تمنى، ليس عنده مال ولا علم، ويتمنى أن يكون مثل الثالث ليفعل ويتخبط في ماله مثل ما تخبط. لم يؤتيه الله مالا ولا علما، فهو بنيته. فهو يقول: لو أن لي مالا لعملت فيه بعمل فلان الثالث. فهو بنيته فوزرهما سواء. هذا الشخص الرابع أو العبد الرابع. إذن أيها الإخوة الأحباب، هؤلاء 4 أصناف من البشر ذكرهم الرسول صلى الله عليه وسلم لكي يقف كل واحد منا مع نفسه وقفة. تحت أي الأصناف أنا؟ رزقني الله عز وجل مالا وعلما، مالا دون علما، علما دون مالا، وهذا يجعلك أيضا تهتم بمسألة، وهي مسألة النية. فالنية عبادة، النية عبادة تحتاج إليها كل عبادة. لو لم يعطك الله عز وجل مالا فلتحمد الله عز وجل، كما كنا عجبا لأمر المؤمن. لم يعطك الله عز وجل مالا، احرص على العلم. قال سيدنا علي بن أبي طالب يروي عنه كميل بن زياد قال: أخذ علي بن أبي طالب بيدي إلى المقابر وقال: يا كميل، القلوب أوعية وخيرها أوعاها،
فاحفظ عني ما أقول لك. الناس ثلاثة: عالم رباني، ومتعلم على سبيل النجاة، وهمج رعاع أتباع كل ناعم، يسيرون مع كل ريح. يا كميل، العلم خير من المال. العلم يحرسك وأنت تحرس المال. العلم يزيد بالنفقة، والمال ينقص بالإنفاق. انظر، وصية من سيدنا علي بن أبي طالب يقول له: إن هذه القلوب أوعية، وخيرها أوعاها، فاحفظ عني هذه الكلمات. هذا وهم يسيرون إلى طريق المقابر لكي يتعظ. الناس ثلاثة: عالم رباني، نسأل الله عز وجل أن نكون منه، ومتعلم على سبيل النجاة، نسأل الله عز وجل أن نكون منه. أما الصنف الثالث والعياذ بالله فيقول: همج رعاع أتباع كل ناعم. مثل أغلب الناس إلا من رحم الله، دائما مبدأه وهدفه وعقيدته في الحياة أنا زي الناس. اشمعنى؟ يعني أنا لا حرب عكس الناس؟ لا، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول هذا، قال: لا يكن أحدكم معه، يقول أنا مع الناس، إن أحسن الناس أحسن وإن أساءوا أساء، ولكن وطنوا أنفسكم، عودوا أنفسكم. إن أحسن الناس أن تحسنوا، وإن أساءوا أن تجتنبوا إساءته. إذا قال أحدنا للآخر أو وصفه بأن ليس له شخصية أو دلدول أو معنى هذا الكلام، ليس له شخصية، يمشي وراء الناس، وليته يمشي وراء العلماء أو طلبة العلم أو المتعلمين كما قال سيدنا علي على سبيل النجاة، إنما يمشي وراء الهامج الرعاع أتباع كل ناعم، يسيرون وراء كل ريح. إذن أيها الإخوة الأحباب، هؤلاء الأربعة أصناف أفضلهم من أعطي مالا وعلما، ومن أعطي علما دون مال، وأخبثهم من أعطي مالا دون علم، ومن لم يعط لا مالا ولا علم. إذا أعطاك الله عز وجل مال يجب عليك أن تتعلم، حتى ولو لم يعطيك مالا يجب عليك أن تتعلم أمور دينك، لأنك خلقت في هذه الحياة لعبادة الله عز وجل. الصنف الثالث أذكر لكم خير مثال له من كتاب الله عز وجل. قال سبحانه وتعالى: إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتيحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. الله عز وجل أعطى قارون ما لم يعطي أحد من الدنيا، لدرجة أن مفاتيح الخزائن، وليست الخزائن ولا التي بداخلها، مفاتيح الخزائن فقط، العصبة من الرجال من 3 ل 9، مجموعة الرجال يعجزون عن حمل المفاتيح، وليس الكنز ولا الأموال، ما إن مفاتيحه لا تنوء، يحملونها بصعوبة، لا تنوء بالعصبة إلى أولي القوة. لكن انظر وتدبر في كلام الله عز وجل، إذ قال له قومه من العلماء: لا تفرح فرح البطر المتكبر، لأن الفرح مباح، لكن فرح المتكبر المتبطر المتغطرس هذا هو المقصود في هذه الآية. لا تفرح، إن الله لا يحب الفرحين المتكبرين، وابتغ فيما آتاك الله، هذا المال، الدار الآخرة، ولا تنسى نصيبك من الدنيا، وأحسن كما أحسن الله إليك، ولا تبغي الفساد في الأرض، إن الله لا يحب المفسدين.
ماذا كان رده؟ نصحه علماء قومه وقالوا له لا تفرح، لا تتكبر، لا تتبطر، واستغل هذا المال وسخره في الدار الآخرة وفي خدمة دين الله عز وجل وفي خدمة نفسك. رد عليه قال إنما أوتيته على علم عندي. كسبته الذكاء والفهم. إنما أوتيته على علم عندي. الله عز وجل قال أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من هو أشد منه قوة وأكثر ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته. فخرج على قومه في زينته. ما زال في ناس لسه ما زالوا مغرورين. قال الذين تمنوا مكانه يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. جهلاء لا يعلمون، ينظرون إلى المظاهر فقط. يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. قال تعالى فخسفنا به وبداره الأرض. به وبداره كل ما يملك. لم يعد مش متهدم، لم يعد على وجه الأرض، ابتلعته الأرض. فأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون اتعظوا بس بعد ما رأوا وعاينوا وكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا. الحمد لله ربنا ما ادناش مثل ما أعطاه، وإلا كان كنا معه لخسف بنا وكأنه لا يفلح الكافرون. الله عز وجل يقول بعدها تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. دار الآخرة يعطيها الله عز وجل لمن لا يريد لا ظلم ولا بغي ولا طغيان ولا تكبر، والعاقبة الجنة للمتقين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. أيها الإخوة الأحباب، وقفة سريعة مع هذه الآية، وهي قول الله عز وجل ولا تنس نصيبك من الدنيا. فلعل بعضنا أن يكون فهم معناها خطأ. ولا تنس نصيبك من الدنيا قد يظن البعض أنها مثل ساعة لقلبك وساعة لربك. ربنا اللي هي ولا تنس نصيبك من الدنيا. افتح كتب التفاسير تجد أن العلماء والمفسرون في هذه الآية انقسموا إلى قسمين. قسم قال بأن ولا تنس نصيبك من الدنيا في المباحات، الأكل والشرب والزوجة والنفقة والأولاد وكل هذه الأمور المباحة. وقسم آخر وهو الجمهور قال ولا تنس نصيبك من الدنيا في التزود للآخرة. ولا تنس نصيبك من الدنيا فيما أعطاك الله عز وجل أن تتزود، تجعله سبب في التزود للآخرة، كما قال تعالى وتزودوا. كل واحد يختلف عن الآخر، هذا تزود بالمال، هذا بالشهادات، هذا بالعقارات، هذا بالأراضي، هذا بالتجارات، كل واحد وله فكر. لكن الله عز وجل لم يتركها هكذا. الآية قال فإن خير الزاد التقوى. فلا تنس نصيبك من الدنيا في التزود للآخرة. سخر ما أعطاك الله عز وجل للآخرة لأنك خلقت كما قال الحديث يا أيها الناس كونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا فإنكم خلقتم للآخرة والدنيا خلقت لكم. آخر شيء وبه أختم
في قول الله عز وجل إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لا تنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك. كلمة ما هنا من صيغ العموم، من صيغ العموم، لكن لا يقصد بها العموم، لا يقصد بها كل شيء أعطاك الله عز وجل، وإنما يقصد بها المال، لأنه هو المذكور في هذه الآية، هو في السياق. كلمة ما من صيغ العموم، يعني أي شيء أعطاك الله عز وجل ابتغي به الدار الآخرة، هذا المعنى صحيح، لكن المقصود في هذه الآية بالأخص هو المال. مثال مسألة العموم والخصوص، الله عز وجل قال قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، يعني الرسول مرسل إلى الإنس والجن والمسلمين والنصارى واليهود والكل. لكن عندما قال هذا معنى كلمة الناس، يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، لكن لما يقول الله عز وجل وأذن في الناس بالحج، هل يقصد جميع الناس يهود ونصارى ومسلمين؟ لا، يقصد المسلمين. هذا مثال لتعرف معنى كلمة فيما آتاك الله. المقصود بها هنا في السياق خصوص المال، يعني تسخر مالك في خدمة دينك، تسخر مالك فيما يرضي الله عز وجل، تحرص على أن تكون مثل الأول أفضل المنازل، وإن لم يعطيك الله عز وجل المال فلا أقل من أن تكون مثل الثاني. جعلني الله وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، وأعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصلى الله وسلم على معلم الناس الخير وأقم الصلاة.